السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. دائما تبهرنا الاكتشافات في عصرنا الحالي، خاصة في مجال البيولوجيا أو الجغرافيا، لكن هل تعلم أنه لم تتم دراسة سوى ثلث مساحة اليابسة والمحيطات إلى الآن؟ فهناك مئات الكيلومترات من الأماكن التي لم يخطو قدم أحد من قبل فيها، ومن المؤكد أن هناك عدد لا بأس به من الحيوانات التي لم نراها ولا نعرفها من قبل، ولكن حين يحالفنا الحظ ونرى بعض من هذه الحيوانات النادرة المستكشفة فهذا شيء في غاية الجمال. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا 10 حيوانات نادرة ستراها لأول مرة في حياتك. هل رأيت سابقا كبرى لونها أحمر؟ هذه ليست كبرى تم رشها بلون أحمر، بل هي نوع حقيقي يسمى الكبرى الحمراء. تعيش هذه الكبرى في المناخ الجاف في شرق أفريقيا، حيث تكون التربة التي تعيش بها لونها أحمر أو مقارب له، ومع الوقت تكيفت الكبرى بشكل طبيعي مع هذا اللون، ومع الوقت اكتسبت أيضا هذا اللون المميز للجلد. وعلى الرغم من لونها العدواني هذا، لا تعتبر الكبرى الحمراء خطيرة على البشر، فإذا لدغتك فيتسبب سمها في الخضر والحركة في مكان اللدغة، لكنه لا يؤثر على الجهاز العصبي للشخص الملدوغ. لكن أسوأ ما فيها أنها تستطيع أن تبصق السم على مسافة 5 أقدام، وربما يصل هذا السم إلى عين وفم شخص ما، وهذا الأمر إن حدث فخطير للغاية. فإذا رأيتها فلا تحاول تكوين الصداقات معها واهرب سريعا. يعتبر حيوان المنشادو من أنظر الحيوانات على كوكب الأرض، يختصر تواجده في الغابات، حيث يوجد عدد قليل منه فقط في غابة الأمازون. ينتمي إلى فصيلة القرود، وهو يشبهها في كل شيء ما عدا وجهه. يمنع صيده من قبل الدولة أو تربيته في المنزل، ويعمل بعض خبراء البيئة في البرازيل على محاولة زيادة أعداده لكي لا يختفي من على وجه الأرض. يعتبر النمر الذهبي واحد من أنظر النمور على الإطلاق. لقد تغير لون هذا الحيوان من البرتقالي إلى الذهبي لسبب ما. لا يوجد سوى 30 نمرا بهذا اللون في العالم أجمع، ومعظمهم في حدائق الحيوان. فهذه النمور تحظى بتقدير كبير من الصيادين، الذين إذا حانت الفرصة لهم لاصطيادها فلن يترددوا في فعل ذلك، وهذا يعد من الأسباب الرئيسية لاختفائها. يعتبر قنديل البحر من الكائنات رائعة الجمال، يتكون في الأساس من مادة جيلاتينية غريبة، لكن انظر إلى هذا القنديل فله شكل يشبه انفجار مجموعة من الألوان رائعة الجمال. يعيش هذا القنديل على عمق حوالي 1500 متر في مكان واحد في قاع المحيط الهادئ، حيث يكون ضغط المياه في ذلك المكان حوالي 150 كيلوغراما لكل سنتيمتر مربع. فلا يمكن لشخص يغوص باسطوانة أكسجين عادية أن يغوص ويصل لهذا المكان، بل يمكن فقط لسفينة خاصة شديدة المقاومة أن تصل إلى هذه المنطقة بأمان. لذلك هذا المنظر الذي نراه نادرا للغاية. فهذا الكائن الحي الفريد يعيش في هذا العمق المميت، فيعتبر هو من أنظر قناديل البحر التي لم نراها من قبل على الإطلاق. يعتبر نسر منيرة من أضخم الطيور التي تتواجد على كوكب الأرض. يمكن الطيران على ارتفاع أكثر من 11,000 متر فوق سطح الأرض، فهو الطائر الأعلى تحليقا في العالم. يعيش في الفلبين، وانقرضت أعداده كثيرا بسبب طائر آخر يأكل صغاره. وعلى الرغم من وزنه الضخم الذي يصل إلى 14 كيلوغراما إلا أنه سريع جدا. الغزلان البيضاء هي من أكثر الأنواع النادرة. تتميز هذه الغزلان بميزات هيكلية غريبة، تم اكتشافها من قبل مسافر روسي كان في رحلة استكشافية. يصل وزنها إلى حوالي 140 كيلوغراما. تعيش الغزلان البيضاء في شمال وشرق التبت، في سلسلة كوكونورا الجنوبية وجبال نانشان. تستخدم قرون ولحم الغزلان البيضاء في الطب الصيني، ونتيجة لذلك يتم اصطياد هذه الحيوانات. اختارت هذه الغزلان المرتفعات التي لا تشوبها شائبة، والتي تقع على ارتفاع حوالي 3500 إلى 5000 متر، حيث تنمو الشجيرات. يوجد بعضا منها في حدائق الحيوانات الأوروبية والأمريكية. يتم حماية هذه الغزلان من قبل الدولة لأنها نادرة للغاية وأنها على وشك الانقراض.
بعض الحشرات لونها جميل جدا، ومن بينها هذا ويسمى جندب متعدد الألوان. توجد مثل هذه الحشرات الواضحة في كولومبيا، ورغم أنها غير قادرة على الطيران وعدم وجود أجنحة على الإطلاق، لكن الطبيعة عوضتهم بسخاء بتنوع الألوان الذي يتوافق مع طبيعة المنطقة التي يعيشون فيها. يغطى بأنماط مختلفة منها اللون الأزرق والأحمر والأبيض والأسود والعديد من النغمات الأخرى وظلالها، فهو لوحة رائعة الجمال المغطاة بألوان الطبيعة. كما تنوه هذه الألوان الكثيرة للحيوانات المختلفة بأن الجندب سام ولا يجب أكله، مثل الضفادع السامة ذات الجلد الأحمر أو الأزرق. المبدأ واحد، إلا أن الجندب هنا ليس سام بالفعل. يعتبر خنزير البحر من أندر الثدييات البحرية في العالم، حيث لا يوجد منه حاليا سوى 30 حيوانا فقط. تسبح في خليج كاليفورنيا في المكسيك، وأكثر ما يهدده بالانقراض هو شبك صيد الأسماك الذي ينصب في البحر لاصطيادها. يصل أنواع الخفافيش إلى ما يقرب من 1300 نوع، من بينها الخفاش الأبيض الهندوراسي الصغير، وهو بالتأكيد أحد الخفافيش النادرة. يمكن العثور على هذه الخفافيش الرائعة في الغابات الاستوائية في بلدان أمريكا الوسطى. يتميز هذا النوع من الخفافيش بأن له فرو أبيض مميز، وهو صغير جدا بالنسبة لجنسه، حيث يبلغ طول أكبر فرد مسجل أقل من 5 سنتيمترات. سمي هذا النوع من الخفافيش باسم صانعة الخيام بسبب قدرتها المذهلة على تحويل الأوراق الكبيرة لنبات الهليكونيا إلى مستعمرات مؤقتة، وهذه الأوراق لها عروق كبيرة تمتد إلى الخارج من الجذع المركزي، وعن طريق مضغ هذه الأوردة تنهار جوانب الأوراق جزئيا بشكل جانبي، مما يخلق خيمة طبيعية لها لتعيش فيها. يعد الخفاش الأبيض الهندوراسي أحد نوعين صغيرين فقط من الخفافيش التي تتغذى على الفاكهة وخاصة شجرة التين. اكتشف العلماء في الهند منذ عدة سنوات فقط هذا النوع النادر من السحالي، فركبتها على شكل مروحة متعددة الألوان. هذه المروحة موجودة فقط في السحالي الذكور من هذا النوع، وتعمل كأداة رئيسية لجذب الجنس الآخر من السحالي وإظهار مظهره الأنيق. فهذا النوع له ألوانه الفريدة ويهتم دائما بإظهار جماله. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.